Coucou mes amis, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم جبت لكم كيك fruits secs. ان شاء الله نجوزو لا بروميير ايطاب. الوغ الحاجه الاولى نحكموا المول تاعنا، ندهنوه كامل بالزبده ونغلفوه بالبابي بويسون هكا نكونوا سور ملي ما يشدلناش. لا دوزيام ايطاب عندي هنايا 200 غرام تاع زبده وعندي 200 غرام تاع السكر، نخلطهم كامل مع بعضهم. انا جي يوتيليزي الفوي وانتم كيما حبيتو، ولا حبيتو ديروا الباتور بوركوا با يا با دو بروبليم. فوالا نخلط كامل مع بعضها، لازم ندوب كامل هذاك السكر في الزبده كيما راكم تشوفوا. فوالا ودوكا نبدا نزيد البيض تاعي حبه مرختها. انا هنا درت 4 حبات بيض. حتى نكمل كامل لا كونتيتي تاع البيض ونكمل في التضرب بيان سور. فوالا نضربهم كامل، ندخلهم كامل مع بعضهم. كما قلت لكم انا ماشي مزروبه، استعملت الفوي ولا انتي ولا كنتو مزروبين يا با بروبليم ديروا لو باتور. فوالا en même temps les filles بريشوفي لو فور تاعكم على 160 درجه. فوالا شعلوه من التحت، خلوه يسخن لو طون اللي نوجدوا الكيك تاعنا ونديروه فيه هكذا. الوغ نحكم ان نوت ريسيبيون. عندي هنايا 350 تاع الفرينه وعندي هنايا 200 غرام تاع لي فروي سيك، منهم المشماش والعينه والزبيب. فوالا نحطهم بجهه، وعندي ان ساشي تاع لا ليفور شيميك. نخلط هذيك ان ساشي تاع لا ليفور شيميك مع لا فارين بيان سور كيما نقولوا النواشف، نخلطهم كامل مع بعضهم. فوالا ونزيد لهم هذيك لي فروي ساك. على بالكم علاه نخلطهم مع لا فارين؟ باسكو لو كان نخلطوا لا فارين مع الزبده مع لو بروميير ميلونج ومع الاخر نزيدوا لي فروي ساك كي يطيبوا لنا يحبطوا لنا كامل في القاع تاع لو مول، ما يجوش شابين من داك حتى يتحرقوا. الوغ كي نخلطوهم مع لا فارين يطيبوا كامل من الفوق. كي تقطعوا الكيك تاعكم ولا يبان لكم شباب، يبان مستف فيه من الفوق للتحت. هذه هي. دوكا نبدا نضيف لا فارين، لا كونتيتي نضيفها اون 3 بارتي او 2. فوالا ما ديروهاش على جهه بيان سور. هكا نخلط مليح حتى نكمل كامل لا كونتيتي تاعي. بون لي في هاد المرحله تاع اليد ما ديروش لو باتور، احكموا سباتول وخدموا. فوالا هنا واش عندي نحكم، عندي 5 مغارف تاع حليب نضيفهم مع الاخر، ولا حبيتو لو غراماج عندي 50 ميل تاع لو لي سي سا. شوف الله يبارك لو ميلون شحال شباب، مازال ما طابش ويبان شباب ما شاء الله. نحكم نجيب لو مول تاعي ندير لو ميلونج تاعي داخل لو مول. فوالا نستفو بالعقل كيما راكم تشوفوا. يلا فرغته كامل في لو مول. دوكا نحكم من كوطو نقسم لو كيك في الوسط، ماشي حتى البروفون لي في نو، غير من الفوق كيما راكم تشوفوا، وندخلو يطيب كيما قلت لكم على 160 درجه. لو طون ديالو ابيبخي يطيب اونتر 40 حتى ل 50 مينوت. هو شويه يطول في الطياب تاعو وشنو عسوه.
بيان سور. هاوليك لو كيك تاعي طاب الله يبارك، ديموليتو، حكمت انا هنا عندي كونفيتور تاع لابريكو، مسحت كامل، مسحت له كامل وجهو مام الجناب، ما عندكم حاجه. عندي هنايا فوالا كملت كامل مسحته. عندي هنايا شويه تاع اللوز ايفيلي محمص بيان سور. شوفوا لا ديكوراسيون كل واحد كيفاش يحب يدير، انا نعطيكم ليدي وانتوما ديروا واش عندكم كيما حبيتوا. فوالا كيما قالوا لنا نعطيك الفكره وانت دير واش حبيت. عندي هنايا لي سوريز، انا خربت في داري الشي اللي لقيته درته سي صح. Je le saupoudre avec le sucre glace et déjà prêt. فوالا نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الكيك وتجربوا الوصفه، وصفه ناجحه مضمونه، قديمه الوصفه ملي كنت صغيره نديرها. ولا عجبتكم ان شاء الله ما تنساوش ابوني ما نوفيل شان اي بوركوا با بارطاجي، ونتلاقاو نوتخ غوسيت ان شاء الله. نخليكم على خير ونتلاقاو ساعه الخير.